في الفيديو اللي قبل سيبوزينا بان اش ايبر بلون بينا ليكزيستونس ديال هادي، المهم بينا هادشي. دابا غادي نديرو العكس، غادي نسيبوزيو هادي ونبينو بان اش est un ايبر بلون دو او. D'abord, supposons qu'il existe un sous-espace vectoriel de E de dimension 1 tel que E égale à H et D supplémentaires dans E. وخصنا نمونطرو بلي H hyperplan. ناخدو قلنا D نديرو بوزون D هو ك x 0. وهادي ديما نبقاو نخدمو بها، ديما ديك الدا نبقاو نحطوها هي ك x 0. on a E هادشي اللي مسيبوزيين سوا x كتنتمي ل E. الا كانت ال x كتنتمي ل E alors راه غادي exista un seul élément h appartient à h lambda appartient à k tel que x غادي يساوي لينا h plus lambda x 0. غادي considérons f غادا من E vers k x اللي هو h lambda x 0 vers lambda. عندنا f est bien défini. دابا شنو عندنا ال f de x يعني ال f de h plus lambda x 0 هي lambda. خصنا نشوفوا واش هاد ال f واش راها ابليكاسيون لينيير. عندنا بعدا كنا ال f غادا من ان اسباس فيكتوريال فيغ ان كور، يعني دابا بينا بانها ابليكاسيون لينيير صافي راه غادي تكون f فورم لينيير، حيت حنا خصنا نبينو بان h est un hyperplan. باش يكون h hyperplan خص داك ال h يساوي لنا الكار دو f تل كو ديك ال f تكون فورم لينيير نون نول. دابا vérifions que f est une application linéaire. Soit x y كتنتمي ل E et soit lambda كتنتمي ل k tel que x égale à h plus lambda x 0 et y égale à h prime plus nu x 0. دابا نشوفوا ال f ديال الفا x plus y شنو هي هادي. غنعوضو هي ال f ديال الفا x هي هادي، ندخلو لها الفا f ديال الفا h plus الفا لامدا x 0 بلس هادشي h بريم بلس نو x 0. غنحاولوا نجمعوا داكشي اللي فيه ال x 0 بوحدو ونخليوه هنايا الفا h بلس h بريم ونعملو هنايا بال x 0 الفا لامدا بلس نو. حنا دابا شنو قلنا الاف ديال هادشي هو لامدا، يعني كنمشيو حنا لداكشي اللي حدا الاكس 0 هي اللي كتساويه، يعني حتى هنا نمشيو لهادشي اللي حدا الاف دو اكس 0، يعني هادشي يساوي لنا الفا لامدا بلس نو. الاف ديال لامدا شنو هي الاف ديال اش بلس لامدا اكس 0، والاف ديال نو شنو هي غادي تكون هي الاف ديال اش بريم بلس نو اكس 0. وهذه شنو هي هذه الاف دو اكس حيت حطينا هذه هي الاكس بلس الاف دو ايغريك، دونك الاف راها فورم لينيير. دابا شنو خصنا نبينو بان الكيرف دو اف ايغال اش. بدا هنايا دونك اف est une forme linéaire حيت لقيناها بانها ابليكاسيون لينيير، وعندنا الاف غادا من ان اسباس فيكتوريال فيغ ان كور. دابا غادي نشوفوا الكير دو اف. شنو هو الكير دو اف؟ هو اكس اللي اكس شنو قلنا هي اش بلس لامدا اكس 0
هي اف دو اكس ايكال 0. الاف دو اكس شنو عندنا؟ هي لاندا. اف دو اكس هي لاندا. دابا عندنا لاندا ايكال 0، دونك شنو تبقى لنا؟ اكس ايكال اش، والاش فين كتنتمي؟ بوتيت اش كتنتمي لغرونط اش، يعني بقات لنا لونسومبل اش كتنتمي لاش اللي هي اش. دو الاش ايكال الكار دو اف. دونك اف alors h est hyper plan.